واش صرا البارح في الحومه؟ قالوا لي تخلطت. ياك وليد قدور الطولي. ايه. تبلا بنت قدور السيس. يرحم باباك، واش قالها؟ ويا تقيوس ما نجمش نقول لك هذا الكلام، عيب وعار. قال انت ماشي مرا وما تسوايش. اسكت ما تحشمش، هذا على عمره قد وكلام كيما هذا فاحش يسمعوا. اسكت، موت هيا، موت علينا هيا. كمل كمل. ومن بعد تخلطت، ياك هي جابت باباها وخاوتها وجات جاب باباها وخاوته بلا بوليس وما فراوهاش. هكذا؟ ما يحشموش والله، ما يحشموا les jeunes تاع درك، على بالك ما يقادروا ما يفتحوا، ما يعرفوا يلبسوا، ما يعرفوا يتكلموا يا خويا. صراحة. مقيوس، شوف احنا بكري كنا يمحينا ولا اقسم بالله الراجل كي يوقف صنديق صنديق يمحينا، وكنا كي نشوفوا المرأة كنا نحشموا. كانت المرأة كي نشوفوها نهربوا نتخباو يمحينا كبر الطاقة ولا ورا كاش بوطه ولا. كاينه. والكلام اللي كنا نقول شوف كنا نضرب لا باقه ولا الفاقة والتفاقه. ايه ايه. اي والله. اسمع، ذاك الوقت تحسب واسمو راه يهضر هذاك الشاعر واسمه شارل ازنافوت. شارل ازنافور. شدي علينا الراس نتاع والديه، انت انتقل الراس ديالي. دقيوس دقيوس، على بالي انت ما تسواش، خليك منه. الله يسلمك. دقيوس ارواح. بنات العين شو لها بكري؟ يا صراحة. ايه دير البوني يا اخي بغلي يا اخي. شبيك يا العزيز؟ هذه كوبا جديدة فرقه الحباب كيما تاع جيمس دين. يرحم باباك، هذه تاع الدين هذه وين؟ هيا اسكت علينا اسكت، دير البوني دير. اسمع، كاش مصروف عندك ولا راني مشومر؟ والله غير يا خويا زوج صورتي لي بقاو لي سكرت بيهم البارح كي الحلوف. يرحم بابك، ما تقول صاحبي ما تقول حبيبي، هكذا ديرك وحدك. انت تاني ما بنتش. والرصاص يا معينك وشنو هذا؟ ما تقلقش، هذه ما تكون غير فرنسا كش ما قرصت على كاش مجاهد ولا. يا خويا خلوها فرنسا، فاش قلقتكم؟ او حبوا يحوسوها بالسيف ولا؟ سبحان الله. اسمع ليك ليك، هذه اللي جاية ديالي يا معينك، العين الزرقاء بالك كاش ما تقولها ولا. عذرا يا خويا، عذرا عذرا يا خويا. العين الزرقاء. يهضري معانا وش بيك يا مخلوقه؟ الرجالة ما يهضروا معاك وش بيك؟ واش زين هذا مشلوب ولا مخطوب ولا مكلوب ولا؟ هضري معانا وش بيك يا مخلوقه؟ قيوش ما تكش، روح روح عندها روح. يرحم باباك، دوك تشوف واش ولا هضر معاك وش بيك؟ اسمعي اسمعي، حتى راسك يكون هضر معاك، سمعتي؟ دقيوش هو يهضر معاك الرجال، هضري معاه قلت لك واجبين واجبين، يعطينا ميعاد. ما تحشموش، الناس دير في الثورة وانتم تتبعوا في النساء. يا خويا la voix ديالها تحسب كريم اللبان خشينا هكذايا. انا نهضر معاك، شوفي اسمعي، انا كي نتقلق واش كيف وشنو؟ هضر معاه. خويا بالقاسم اسمح لي والله ما عقلتك يا خويا بالقاسم. فضحتني يا البغل، مش حاجة عيب نحيك من الدنيا. اسمح لنا خويا بالقاسم يا خويا اسمح لي. طير. يا عصرا يا عصرا يا حسرة، مش ولا مسكين هذيك ولات الحي قربت عندي هكذا، وشات هذاك الاخر بعيني هكذا وشافت فيا، شافتني شوف الدمعة تحبط يا خويا، ويدان الخنونه تسيل يا خويا على جالي. ايه كيما نقولوا حنا كانت هبلت عليا. انا كان يهبل عليا بكري ماشي كيما شي ناس. ايه حكمها la coup de foudre. ياك coup de foudre حكمها. واش انا كنت صغير وكنت مريول. مريول شراب l'alcool. سوا سوا. لحمي تشوك يا خويا ما بقيتش كيتفكرها. يا ودي بغيت نسقسيك. ايه ولاكش ما عندك معرفة، عندي واحد الطفل وتقاولوا للعسكر. ايه واش يحب يقول؟ انت انا يعني كش ما عندك معرفة باش ما يديرش العسكر هذا ما كان ماشي. كيفاه؟ اسمها ترافيكو هنايا، ما تحشمش، عيب عليك هنا. بعد وليدك يروح l'armée قال له صغير، قال له واش صغير هذا؟ عيب. وحنا كي درنا الثورة على كيما كنا، ماشي كان عندنا 5 ou 6 ans à peine درنا الثورة، حنا كنا نحلوا يمحينا في المجاهدين، دونا نحاربوا يا خويا. ايه انا شفا كان في عمري 6 سنين. ايه بابا ما خلانيش نطلع. كاينه. قلت انا ما نديش دعوه الشر يا خويا. alors غير لحقت 47 سنة بالتمام طرت الجبل. كاينه منها، واش يعرفوا هذو الجيل تاع الكيراتين حاشاك، ما يعرفوا والو. مقيوس. شوف الخطرة الاولى يا محلك اللي طلعنا فيها الجبل. يا حسرة. السلام عليكم خويا دقيوس، عندي عملية الدقيقة التالية الفدائي ما جانيش. يرحم باباك، انا خالف الميعاد عيب عليا. حركي. اسمع خويا دقيوس، غير انت اللي تقدر لها، نعرفك باللي شجاع ورجله. لا لا الشجاع شجاع، وشنو يا بالقاسم خويا راك تشوف على بالك واحد الطيحه طاحتها شينه يا جدك، وانا على بالك يتسمى tiré ب la gauche. اي معليش راك مبليسي من اليمنى. اول يمنى tiré بها خير انا. درك شكون نديه يا ربي، شكون نديه؟ خويا مقيوس، غير انت اللي تقدر لهاد العملية. خويا بالقاسم يكثر خيركم اللي خممتوا فيا. وشنو انا البارح كنت نقي في السلاح ومن بعد حتى طار رصاص، 3 رصاصات عطبوني يا خويا، راني مفوتي ما نقدرش غير نبرا نكون عندكم ان شاء الله. شوف جماعة غير تبراو نبعث لكم واحد من الخوا يجي ينظمكم وتلحقوا بالثورة. اسمع بالك يا محينك، بالك تطولوا علينا، حنا نبراو ونجيو direct. انا وجدوا لي البازوكا، نلعب البازوكا. دعوة شر وما تعيطولناش. وشنو سلم على الخوا واحد بواحد. عسكر فرنسا. السلام عليكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم تقولوا كيف انا هضر انت مهبول ولا روح خويا. السلام عليكم. روح روح، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر يا بعلك، رانا معاكم. vive عليكم. الشامط هذا يا خويا راجل، حبنا نديروا الثورة بالسيف ولا كيف؟ انا نقول لك الصح صح، والله غير حشمت منك، sinon والله غير نبيع لفرنسا حتى وين يسكن. الرصاص يا بعينك، او منا روح هبط منا بركم تشوفوا عميين ولا واش بيكم؟ فرنسا هذه وقيله جايحه. ما تهضرش على فرنسا هذه. يهضر معانا وش بيك يا اخي جايحه يا اخي، قيمين رجال ما يهضر معاك. او ما تجيش اسمعي. هاي روح انت، هاي هاي روح. انا نهضر معاك وش بيك؟ ما عقلتينيش ولا ش؟ اسمعي بالك يا نعلو الشيطان، راكم مرضى. لا انا مرضى، وين انا مرضى يا اخي جايحه يا اخي؟ انا هكذا في العالي، حبيت دونا نديرو ثورة بالسيف يا اخي جايحه. هضر معايا بصح قيميني دركا. هضري دوك انت شوفي هيا شوفي. دوك ما درتو الثورة ما تخلونا نديرو الثورة. امشي نعل البلاصة تاعكم، امشي. اسمح لنا خويا بالقاسم، هذه الاخرى. ما ديروش الثورة؟ ماشي اليوم.